ما ماني عامل شيء. ما بدك تقلي تفضلي؟ فوتي شرفي، فوتي. ايش شبك متلبك وخجلان؟ هديل، هديل وين هون؟ اوعى تقول بدك تنزل لتحت. لا لا لا، حدو يا حدي. لك وين رايح؟ حدي. شوي. يا حدي، حدي. بدي ضل اركض وراك. حدي، اذا انت هون يا محدين افتح لي. محدين، وين يعني بدك تكون راحت؟ بجوز بيكون باللوبي. شو؟ بس لا تخلص جوز كلام تبعك، بدك تنسى كل شيء، لأنه نحن جايين ننبسط ونفرفش. نفرفش؟ ليش معصبة؟ خلص ما نفرفش. شوفي. قال في واحد بخيل تجوز وراح عمل شهر عسل لحاله. حلوة هي، ما حلوة؟ هلا الوالد شو بيشتغل؟ أنا ما عرفت لهلا. ولا أنا بعرف شو بيشتغل. يعني بلا ما نوديه بدي أحكي شغلة، يلا بلاها بلاها. ليش؟ احكي شو بك؟ لا تزعلي، بس يعني نحن شو عم نساوي هون؟ بتعرف نحن شو عم نساوي هون؟ لا والله. يا سيدي نحن عم نبلش نحب بعض. شلون نحب بعض؟ العمى على القصة، ما أنت مخطوبة؟ وشو يعني إذا مخطوبة؟ ما بحب أنا؟ طيب وخطيبة؟ ليش شو خطيبة؟ ضايقك بشيء؟ لا ما ضايقني، مو القصة قصة مضايقة، بس بس شو؟ ما في شيء، ما في شيء، أنا الغلط ما عندي، أنا ما عم فهم عليكي. طيب اسألني. هلا أنت يعني رح تكملي مع خطيبك؟ ما بعرف. يعني بتحبيه؟ بالعكس بلشت اكرهه. كذبتي مثل ما بدك. يعني كأنه في شيء بدك تقوله وما عم تقولي اياه، شو هو؟ لا والله ما في شيء، بس يعني اللي بدي اقول لك اياه انه بس نرجع على الشام بجوز ما نشوف بعض نهائي. ليش يعني انا ضايقتك بشيء؟ لا مو قصة ضايقتيني، بس يعني انا بصراحة والله ما بعرف شو بدي اقول لك، انا عندي ظروف وصعبة شوي، وبصراحة أكثر خايف حبك وتصير مصيبة. يعني إذا حبيتني مصيبة؟ طبعا مصيبة، لأنه أنا وأنت ما لنا مستقبل مع بعض. هلا إذا ما لنا مستقبل بدنا نقعد نحكي مع بعض؟ لا بلا ما بعرف مثل ما بدك. أنا بعرف أنت ما بدك تحكي معي لسبب ثاني وأنا بعرفه منيح. شو هو؟ أنت في شيء مخبي عني. أنا؟ طيب شو هو؟ قولي لي شو هو؟ أنت مفكرني بدي علقك فيني وورطك معي مشان تتجوزني، مشان هيك عم تلاقي أي طريقة تهرب مني فيها، بس لا حبيبي، أنا رح طمنك وأقول لك وقت بتكرهني وما عاد بدك تحكي معي قلي، وأنا خلص ما بقعد بتضايقك نهائيا، مع إني تعودت عليك وما عاد فيك. شو اللي ما عاد فيكي؟ ما عاد فيني أعيش بدونك. العمى،